قسمة الكسور العشرية. طبعا ما طول عندي قسمة هنا، اشوف انه المراتب متساويات او لا. بعد الفارزة هنا احسب كم مرتبة عندي. عندي مرتبتين، اذا هذني اثنين. ما طول عندي قسمة هنا انزل طرح، طبعا هاي فقط المراتب. هنا عندي كم مرتبة بعد الفارزة؟ يكون عندي واحد، فيصير عندي اثنين ناقص واحد يصير عندي واحد. هذا شنو؟ هذا تحريك الفارزة من اليسار، من اليمين إلى اليسار، مرتبة واحدة فقط بالنسبة لهذا السؤال حسب السؤال. فمن أجي أحل مباشرة أسوي قسمة طويلة، حيكون عندي 5 510 بدون فارزة تقسيم اثنين، والباقي صفر صفر، فيصير عندي هذا هو الناتج يساوي 255. كم مرتبة تحرك الفارزة؟ قلنا تحرك بهذا الاتجاه من اليمين إلى اليسار مرتبة واحدة، إذا حينزل فوق ال point وين؟ هنا. فالناتج النهائي بالنسبة لهذا حيكون 225.5. هذا حيكون واجب عليك حتى تعرف شلون تحل.